السلام عليكم، شلونكم يا جماعة؟ شو اخباركم؟ عبالكم حقيقي اللي وراي مو؟ اي صدق حقيقي. هذا مشروع بالموصل سوق الاربعاء. هسه اشوفكم من قريب ومن بعيد. هذا هو المشروع حبايبي، لا تنسونا لايك واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. شوفوا ما شاء الله. هذا هو المشروع حسب التصميم، شي يخبل. سأشوفكم من بعيد همينا. شوفوا ما شاء الله يجنن.